السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير، بصحة جيدة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. فيديو جديد على القناة، كنتمنى انه نلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد باذن الله، موديلات جديدة باذن الله عز وجل. المهم بالنسبة les manteaux البنات راه تسالاو، هذوك اللي حطيت ديك السيمانة تسالاو. هذوك اللي فيهم les boutons هذوك تسالاو كاع، والاخرين اللي على شكل deux pièces بقى فيهم غير شنو بقى فيهم؟ غير ال gris وال noir. بقات فيها وحده gris ووحده noir، هما اللي بقاو في هذا الموديل هذا. فالاخوات باش تعرفوا، باش ما تبقاوش تسولوني على شي حاجة اللي ما كايناش في المحل. المهم جبت لكم واحد ال manteau واحد اخر حتى هو من كسوه. جبت لكم عباية ديال شهر بندر. اخوات اللي بغاو الملحفه حتى هي تسالات، وما المهم ما كتبش ليهم انهم ياخذوها. جبت لكم ملحفه واحدة اخرى، ولكن هذه الملحفه هذه الثوب ديالها ديال هذا الوقت هذا، لا يتلبس في saison كاملة، ولكن افضل يتلبس في هذا ال saison هذا. يعني انت لابساها في هذا الجوية اللي كيكون شوية مبرد. مهم جبت لكم في اربعة الوانيه اربعة الوان. بالنسبة سميتو جبت لكم جاوني فولارات ورسومات اخرين في الفولارات l'imprimé، رسومات جديده. جبنا واحد الطرحات. دابا انا مرة كنبيع لكم طقم مغربي بالنقاب ديالو. مهم اللي تيس اللي كان عندهم جبت جوج ديال الالوان. عندي الكحل، كاين الكحل في الطرحه، كاين الترابي، كاين في البيج، وكاين حتى في ال bleu marine اللي بغاة. كاين ال bleu marine والكحل وال marron والترابي والبيج. طرحه بوحدها بلا نقاب. الاخوات اللي كيلبسوا الطرحة بدون نقاب صافي وكبيره، جوج زيادة على ميتو زيادة صافي. الاخوات باش تعرفوا شنو كاين. مهم بالنسبة للموديل الاول هو موديل ديال شهبندر الاخوات، موديل ديال الملحفه. شوفوا ليا بعدا، شوفوا التويب ديالها كيفاش داير، شوفوا الخدمة. اخوات اللي كيلبسوا الملاحف، انا تلبس الملحفه، عزيز عليا الملحفه وتلبسها. ها هي شهبندر اخواتها، واخدين عندي من عند شهبندر. ها نتوما ياك، وهاد فيها سلسلة كتهبط وكدير والطرحه ديالها اللهم بارك. ها نتومايا وشوفوا هنا العرض ديالها كيفاش داير. كاين هاد اللون، ها نتوما قيدوا معايا، كاين هاد اللون، ها الفولار ديالو، الفولار ديالو من داك، شوف داك الثوب المزيان ماشي من داك الخايب. ها هو كاين هاد اللون، وكاين فحال هاد ال gris هذا، كاين هاد ال gris. ها نتوما يعني يتلبس مع النقاب، مع داخل فيه الكحل، يتلبس مع النقاب واعر. هذا بحال gris، بحال bleu jean، بحال لون في شكل ما عمرني شفت بحال هذا اللون صراحة، هذا ما عمرني شفتو. اخواتي اللي كيلبسوا الملاحف، ملحفه واعرة. هانتوما كاين الكحل، ياك، وكاين الباج. هانتوما الاخوات، وكاين هاد اللوين. شوفوا ال col ديالها هنا officier. بلاتي شي واش جا الاخر مزيان. هاد الملحة كيف الملحفه قلت لكم مع الشال ديالها كيف ما تتشوفوا. الثمن فيهم خيا الشال ديالها 450 البنات، 450. كاين ال manteau ديال الكسوة، غتركزوا لي على ال détail ديالو الاخوات. هذا هو اللون ديالو الاخوات، هذا اللون ديالو باش كيعطي العرض باش ما تجسميش. شوفوا لي هنايا الجويب، ها نتوما الجويبات دائما كيسوا ما كتنساهمش. ها شوفي تابعين يعني خشي. وشوفوا لي القدام ديالو، القدام ديالو كاين bouton caché كيف ما تتشوفوا، كاين ال bouton caché، وكاين هنايا بغيتي تسديه كاع كاينه صدفة كيف ما تتشوفوا. انا تنبين لكم les détails. ها هي الصدفة ديالو، ولا بغيتي تسديها، بغيتي تخليه بحال هكا غتخليه بحال هكا. Manteau كيجي على هذا الشكل، شوفوا كيفاش داير، كيفاش داير ما شاء الله اللهم بارك. ياك كاين في ال gris، كاين في ال gris كيف ما تشوفوا. شوفوا ال gris، شوفوا الخدمة وال finition، شوفوا بحال هادشي ديال التواركه راه تيخدموه زعما تيبيعوه بالثمن. شوفوا اليد ديالو كيفاش دايرة. اخوات الموظفات الاستاذات بحال هادشي كيعجبهم. وكاين اللي كاع هو style ديالو بحال هكا كيلبس بحال هادشي. اخوات بزاف ال finition، شوفوا بحال هادشي ديال التواركه راه تيخدموه زعما تيبيعوه بالثمن. شوفوا اليد ديالو كيفاش دايرة. اخوات الموظفات الاستاذات بحال هادشي كيعجبهم. وكاين اللي كاع هو style ديالو بحال هكا كيلبس بحال هادشي. اخوات بزاف اللي على رغبات. كاين هاد ال bleu marine، اللون ديال ال bleu marine ماشي داك ال bleu marine اللي كتعرفوا، شوية مفتوح ياك. شوفوا اللون ديالو، هو bleu marine ماشي داك ال foncé، ماشي الكحلي، اييه ماشي الكحلي. وهنايا انا راني دابا ساداها، وشوف هو سيد الالوان ديما ال noir موجود. ها نتوما كاين الترابي الاخوات، شفتوا شوفوا كيفاش دايرة. شوفي هنا، شوفوا هنا، شفتوا هنا الاخوات. قلت لكم الطرح، والله نخلي لكم الطرح من بعد مزايا. هاد المرة جبت لكم طرح بدون نقاب، طرحه طويلة بدون نقاب، اللي بغاها راه كاينه في المحل. marron، bleu marine، ترابي، بيج كريمي، اسود ياك. هذا بحال جمالي ماشي ترابي، ماشي ترابي. ها لا شتي، ها نتوما هذا بحال الصابلي. شوفوا لي بعدا، والثوب خطير ما شاء الله اللهم بارك. عمرني جربت منهم نفس الخامة ديال الكسوة. هما اصلا بحال ال concept ديالهم بحال مزايا بحال الكسوة تبارك الله. مسيس فطاب الاخوات والكبار و la finition الاخوات شو كي دايرة. المهم هذه قلت لكم شوفوا الكبار ديالها، كاينه في هذا اللون، وكاينه في البيج، وكاينه في اسود bleu marine، وكاين هاد ال manteau اخر الاخوات. كاين هاد الموديل هذا ال manteau اخر الاخوات. كاين هاد الموديل هذا، شوفوا ليا موديل يقين، شوفوا ليا ال détail ديالو. هذا راه style خليجي ياك. وهنا فيه واحد السلسلة invisible اللي هي ميته الاخوات. شوفوا كيفاش ميته هاد السلسلة هادي. يعني الله يرحم اللي صيب اللي دار هاد ال finition بهاد الطريقه، راه ما يمكنش. والله الاخوات ما يمكن. الناس اللي تيفهموا في الخياطة عارفيني علاش كنهضر، راه ما كاين غير عابز وحط. شوفوا شوفوا هذا ال détail ديال هاد ال manteau، اللهم بارك. هذا كنت شي واحد العدد محدود في رمضان وتسالى دغيا دغيا وطلبوا منه الاخوات وما بقاش، وها انا جبتو. شوفوا تبارك الله، هذا واخده منه انا واحد، وك عارفيني نتوما مع الاسود الاخوات. وتبعوا معايا وتشوفوا الموديلات كيفاش كيجيو، تبعوا معايا. المهم البنات كيف كتشوفوا الموديل كيجي على هذا الشكل. شوفوا لبست لكم دابا هذا اللون اللي هو بحال ال gris، بحال ال bleu jean، اللون اللي هو زعما صراحة spécial، ما عمرني شفت بحال هذا اللون. ملحافه ها نتوما بحال تقولوا نفس ملحافه، ماشي دوك الملحافات الواسعين، مخزنيه ياك. هذه مخزنيه الاخوات كيف ما تشوفوا، وفيها وعملية فيها السلسلة لتحت كيف ما تشوفوا. بلاتي ها نتومايا شفتوا كيفاش كتجي. تبعوا معايا وتشوفوا اللون الاخر. المهم البنات كيف كتشوفوا الموديل كيجي على هذا الشكل هكايا، ها نتومايا style ملحافه. وهذه الملحافه هذه كيف ما تشوفوا راها بحال مخزنيه، يعني ماشي دوك الملاحف اللي كيكونوا جايين من هنا وهما هابطين، كيكونوا عراضين بزاف. فالاخوات اللي كيبغيو بحال هذا ال style راه ما شاء الله هذه. وحتى كيف قلت لكم بالنسبة للثوب الاخوات، شوفوا لي الثوب، هاد الثوب دويفي ديال هاد الوقيته الاخوات اللي كيقلب على السخونيه واللي ما كيلبسش المونطويات في هاد الوقت. هذه راها مخيرة الاخوات، تبعوا معايا وتشوفوا لون اخر باذن الله. شوفوا البنات لبست لكم الكحل، انا والله حتى كيبان لي غير الضبابه في التليفون، كيبانش لي كاع كيبان لكم، ولكن المهم الكحل كيف ما تشوفوا لبستو ليكم كيجي على هذا الشكل. الاخوات اللي كيلبسوا الكحل قالت لي واحد الاخت وكتباني بحال ما مبدلاش حوايجك. لا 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 كتباني مبدله. علاش ما كتبانيش مبدله؟ عباية ماشي بحال عباية، ها كيبان ال style مختلف، ما يمكنش واخا كتلبسي غير الكحل كيبان ال style مختلف. وتبعوا معايا وتشوفوا موديل اخر باذن الله. المهم البنات كيف كتشوفوا موديل يعقيب، فيه الجيوبه ها نتوما invisible كيف ما تشوفوا. شوفوا لي هنا ال détail ديالو كيفاش دايرة، شوفوا ما شاء الله. كيسوا شنو تبديع، كيسوا تبديع ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا شحال كبارين كيف ما تتشوفوا. ما عرفتش واش كيبان لكم، انا كيبان لي الضبابه. غادي نلبس لكم عباية ديال بدون اسم، ما لبستش لكم ديك المرة، غنلبسها لكم وتبعوا معايا باذن الله. المهم البنات عبايات بدون اسم ما شاء الله. المهم العبايات ديال بدون اسم كلهم تيكونوا زعما صراحة، المهم بحال كتقولي جايبه عباية من الخليج دايرة الثمن ساويه. شوفوا تبارك الله، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ال détail ديالها كيفاش داير. ها نتوما les manches مدخلين فيها هاد ال garniture هذا، وفيها هنايا واحد جوج ديال les pinces من اللور ومن القدام اللي كيعطيو هاد الكلوش هذا اللي كاين في العباية الاخوات. شفتوا ها نتوما، شوفوا الكلوش ديالها كيفاش. الاخوات اللي كيبغيو يلبسوا الكلوش، وهذه ما نقدر نلبسها لكم مع واحد الخمار واعرة الاخوات. دابا غنلبسها لكم مع خمار خطير جدا باذن الله عز وجل. يتبعوا معايا. هذه عباية ديال بدون اسم ما شاء الله، اللهم بارك. تبعوا معايا خمار كحل فينا. المهم البنات لبست لكم خمار غشوه. هذا ماشي بحال اللي جبت داك النهار، اللي جبت داك النهار فيه 3 طبقات وفي من القدام ومن اللور. هذا شوفوا شحال طويل، شوفوا شحال طويل، كيبان لكم ولا لا؟ كيبان. يعني هابط على ال bassin كامل، يعني مغطي لتحت كيف ما تشوفوا. شوفوا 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 الشكل ديالو كيفاش داير. اللي ما بغاهش بهاد الغشوه، انا لبست لكم عن طريق الغشوه ولبستو وانا غنحيدو وما غاديش يبقى غشوه. الاخوات، لما بغيتوش تخليوه غشوه ما تخليوش غشوه، فهمتي؟ لما عجبكمش هذا الغشوه هذا تقدروا ت éliminer وه، فهمتوا؟ تقدروا كاع ت éliminer وه. شوفوا شوفوا، تبارك الله والصلاة على النبي. ها انتم هذا الثوب ديالو واعر من داك الثوب. عرفتي الاخوات، داك الثوب ديال الموسلين، داك الرقيق اللي جا فيه رقيقه كاع رق من هذاك ديال كيسوا. المهم تجيو تشوفوا، هذا فيه تبارك الله على الالوان اللي فيه. المهم انا لبستو ليكم ولكن انا نوريه لكم في فيديو واحد اخر. شفتوا؟ ها انتم شوفوا، تبارك الله كي جا ما شاء الله. واللي بغاة بالغشوه راه يهبط هاد الغشوه هادي كيف ما تشوفوا. ها انا هبطتها، شفتوا؟ بالنسبة للالوان موجودين. عرفتي الاخوات، اللي ما كيلبسوش النقاب ما شاء الله كيجي رائع، خصوصا في الالوان، مثلا تماريه مع شي عباية ولا شي حاجه. المهم شوفوا الشكل ديالو. انا الحاجة ملي كتعجبني كنبقى خصني نوريها. شفتوا؟ وتبعوا معايا وتشوفوا الموديل الاخر. المهم البنات، كيف كتشوفوا ال manteau كيفاش كيجي، ها نتوما. بغيتو ما تسدوهش ما غاديش تسدوه، ما شاء الله اللهم بارك. ها نتوما شوفوا ال manteau كيفاش داير. شوفوا لي ال détail ديالو، ومن اللور غير مجسم حيت شفتوا la coupe ديالو كيفاش دايرة على الاخوات. المهم انا لبستو لكم غير باش تشوفوا كيفاش داير. ها نتوما والكلوش ديالو بالنسبة لل manteau ما شاء الله حيت فيه ديك القطعة. شفتوا؟ هذا غنلبسو لكم مع داك الخيمة غشوه في ال marron وشوفوا كيفاش غيجي. المهم البنات، كيف كتشوفوا لبست لكم خمار غشوه مع في ال marron. شوفوا شوفوا كيفاش داير ما شاء الله، راه نازل وداير بحال هكا. الصلاة ديالو خطيرة الاخوات، داكشي ماشي سواقي اللهم بارك. وشوفوا ليا الغشوه، اللي ما بغاش الغشوه راه يقدر يجمعها، اللي ما بغاهاش يقدر يطلعها. وها انتم الاخوات اكتسبتوا خمار خطير جدا، يقدروا كاع ت éliminer هذيك الغشوه، تقدروا تحيدوها كاع. ولكن كاين اخوات اللي كيعجبهم، فهمتوا؟ كاين اخوات اللي كتعجبهم الغشوه كيف ما تشوفوا ما شاء الله اللهم بارك. باقا شي حاجة خاصني نوريها؟ صافي، فيديو اخر. فولارات لا ما غنبينهمش هنا، جبت فولارات جداد الاخوات، ولكني لا غادي نطول عليكم الفيديو بزاف بزاف بزاف. خلي حتى الفيديو ان شاء الله ندير لهم فيديو وسط الاسبوع ماشي حتى نهار الجمعة. صافي، يلا تهلاو ليا فراسكم الاخوات. اللي عجبها شي موديل دير ليه screen وتصيفطوا لي عبر الواتساب على رقم 0706 51 60 35. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.